السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میرے بہن بھائیوں، الحمدللہ یہ دم میں نے بڑی محنت سے تیار کیا ہے، اور جن لوگوں کے ساتھ بہت پرانا جادو کا مسئلہ ہے، خطرناک جادو کا مسئلہ ہے، اور ایسے جنات مسلط کیے گئے ہیں جو جسم کے اندر ہیں، گنے لگاتے ہیں، جسم کے اوپر جادو کرتے ہیں، شادی میں اکثر رشتے آتے ہیں، اس کو مرد ہے یا عورت ہے تکلیف ہونی شروع ہو جاتی ہے، غصہ آ جاتا ہے، فوراً مس کرنا شروع کرتے ہیں، شادی کے اندر رکاوٹ ڈالتے ہیں، اس کے کاروباری معاملات میں رکاوٹ ڈالتے ہیں، نوکری نہیں ملتی، پریشانی ہی پریشانی رہتی ہے۔ تو انشاءاللہ آپ یہ دم سنیں گے، اللہ کے فضل سے جتنا مرضی طاقتور جن ہے، اللہ کے قرآن کی وہ آیات کی تلاوت کی گئی ہے، انشاءاللہ یہ جن انشاءاللہ جسم سے علیحدہ ہو جائے گا۔ آپ کم از کم اس دم کو دن میں 3 دفعہ سنیں، صبح دوپہر شام۔ اگر کسی کے پاس زیادہ وقت ہے تو زیادہ ٹائم بھی سن سکتا ہے۔ آنکھیں بند کر کے پوری توجہ سے دم سنیں، پانی پاس رکھیں، پانی دم ہوگا، وہ دم والا پانی پیئیں بھی بعد میں۔ ہینڈ فری لگا کے دم سن رہے ہیں تو پانی کے اندر انگلیاں ڈال رہے ہیں، انشاءاللہ پانی دم ہوگا، اور وہ پانی بعد میں آپ نے پینا بھی ہے، اس سے غسل بھی کرنا ہے۔ میرے اللہ کے حکم سے یہ جن بھی ختم ہوگا، جادو جتنا بھی سخت ہے، پرانا ہے، جسم کے اندر ہے، چمڑی کے اندر ہے، یہ نکل جائے گا انشاءاللہ انشاءاللہ انشاءاللہ۔ پوری توجہ سے دم سننا ہے، اپنے گناہوں کی اللہ سے معافی مانگ کے، اللہ کی حمد بیان کر کے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم پہ درود بھیج کے آپ نے دم سننا ہے، یکسوئی کے ساتھ اللہ بہت فائدہ دیں گے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ مخرج ما تحذرون، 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 ان اللہ مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما ان اللہ مخرج ما تحذرون، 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 ان اللہ مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما ان اللہ مخرج ما تحذرون، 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 ان اللہ مخرج ما تحذرون۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ وَأَوْحَيْنَا إِلَى مُوسَىٰ أَنْ أَلْقِ عَصَاكَ فَإِذَا هِيَ تَلْقَفُ مَا يَأْفِكُونَ فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ فَغُلِبُوا هُنَالِكَ وَانقَلَبُوا صَاغِرِينَ وَأُلْقِيَ السَّحَرَةُ سَاجِدِينَ قَالُوا آمَنَّا بِرَبِّ الْعَالَمِينَ رَبِّ مُوسَىٰ وَهَارُونَ فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ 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 فَوَقَعَ الْحَقُّ وَبَطَلَ مَا كَانُوا يَعْمَلُونَ۔ اعوذ باللہ السمیع العلیم من الشیطان الرجیم من حمزہ ونفخہ ونفثہ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ ان اللہ مخرج ما تحذرون، ان اللہ مخرج ما تحذرون، ان اللہ مخرج ما تحذرون، مخرج ما تحذرون، اللہ مخرج ما تحذرون، اللہ مخرج ما تحذرون، اللہ مخرج ما تحذرون، ان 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 اللہ مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما ان اللہ مخرج ما تحذرون، ان اللہ مخرج ما تحذرون، ان اللہ مخرج ما مخرج ما مخرج ما ان اللہ مخرج ما تحذرون، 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 ان اللہ مخرج ما تحذرون،
إن الله مخرج ما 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 إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما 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 تحذرون إن الله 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 مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما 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 وإن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما تحذرون إن الله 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 مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون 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 إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون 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 إن الله مخرج ما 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 مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون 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 إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما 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 إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما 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 إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما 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 مخرج مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما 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 إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم كما أخرجك ربك كما أخرجك ربك كما أخرجك ربك كما أخرجك ربك من بيتك بالحق من بيتك بالحق أخرجك ربك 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 من بيتك بالحق أخرجك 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 ربك من بيتك بالحق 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 أخرجك ربك أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق
أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أخرجك ربك من بيتك بالحق أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث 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 من الطيب ليميز الله الخبيث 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 الله لا إله إلا هو الحي القيوم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ليميز الله الخبيث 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 من الطيب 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 ليميز الله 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 الخبيث من الطيب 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 ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب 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 أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه إلا بما شاء وسع كرسيه السماوات والأرض ولا يؤوده حفظهما وهو العلي العظيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم إن الله مخرج ما تحذرون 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 إن الله مخرج ما تحذرون
إن الله مخرج ما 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 إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما مخرج ما مخرج ما مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما تحذرون إن الله مخرج ما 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 إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما إن الله مخرج ما تحذرون أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه بسم الله الرحمن الرحيم ليميز الله الخبيث من الطيب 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 ليميز الله الخبيث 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 من الطيب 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 ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث خبيث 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 ليميز الله الخبيث من الطيب من الطيب من الطيب من الطيب من الطيب من الطيب ليميز الله الخبيث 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 من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا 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 فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم فيركمه جميعا فيجعله في جهنم فيركمه جميعا فيركمه جميعا فيركمه جميعا فيجعله في جهنم في جهنم في جهنم في جهنم فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم فيركمه جميعا فيركمه جميعا فيركمه جميعا فيجعله في جهنم فيركمه جميعا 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 فيجعله في جهنم فيركمه جميعا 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 فيجعله في جهنم فيركمه جميعا فيجعله في جهنم فيركمه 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 جميعا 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 فيجعله في جهنم فيركمه جميعا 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 فيجعله في جهنم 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 فيجعله في جهنم
فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وكذلك فتنا بعضهم ببعض وكذلك فتنا بعضهم ببعض ليقولوا أهؤلاء من الله عليهم من بيننا أليس الله بأعلم بالشاكرين أليس الله بأعلم بالشاكرين أليس الله بأعلم الله بأعلم بالشاكرين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأنزل الله عليك الكتاب والحكمة وعلمك ما لم تكن تعلم وكان فضل الله عليك عظيما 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 وكان فضل الله عليك عظيما. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا على إبراهيم الكتاب والحكمة آتيناهم ملكا عظيما. أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله أم يحسدون الناس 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 أم يحسدون الناس. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لا تدركه الأبصار وهو يدرك الأبصار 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 لا تدرك الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدرك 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 الأبصار وهو يدرك الأبصار لا تدرك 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 الأبصار وهو يدرك الأبصار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما القوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله إن الله سيبطله إن الله سيبطله. فلما القوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله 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 إن الله لا يصلح عمل المفسدين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
وأوحينا إلى موسى أن ألقي عصاك فإذا هي تلقف ما يأفكون فوقع الحق وبطل ما كانوا يعملون فغلبوا هنالك وانقلبوا صاغرين والكسرات ساجدين قالوا آمنا برب العالمين رب موسى وهارون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتبعوا ما تتلو الشياطين على ملك سليمان وما كفر سليمان ولكن الشياطين كفروا يعلمون الناس السحر أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. وما أنزل على الملكين ببابل هاروت وماروت وما يعلمان من أحد حتى يقولا إنما نحن فتنة فلا تكفر فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه وما هم بضارين به من أحد إلا بإذن الله ويتعلمون ما يضرهم ولا ينفعهم ولقد علموا لمن اشتراه ما له في الآخرة من خلاق ولبئس ما شروا به أنفسهم لو كانوا يعلمون ولو أنهم آمنوا واتقوا لمثوبة من عند الله خير لو كانوا يعلمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم فيجعله في جهنم فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون أولئك هم الخاسرون ليميز الله الخبيث من الطيب الله لا إله إلا هو الحي القيوم وعنت الوجوه للحي القيوم لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد ليميز الله الخبيث من الطيب
ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب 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 ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب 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 ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب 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 ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب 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 ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله ليميز الله ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث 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 من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث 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 من الطيب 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 ليميز الله الخبيث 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 من الطيب من الطيب ليميز الله الخبيث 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 من الطيب من الطيب من الطيب ليميز الله الخبيث ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث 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 من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب من الطيب من الطيب ليميز الله الخبيث من الطيب. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله المالك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فلما ألقوا قال موسى ما جئتم بالسحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين ويحق الله لك بكلماته ولو كره المجرمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يا قومنا أجيبوا داعي الله يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. يا قومنا أجيبوا داعي الله يا قومنا أجيبوا داعي الله وآمنوا به يغفر لكم من ذنوبكم ويجركم من عذاب أليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو وإن يمسسك بخير فهو على كل شيء قدير. بسم الله الرحمن الرحيم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. وله ما سكن في الليل والنهار
ولو ما سكن في الليل والنهار ولو ما سكن في الليل والنهار ولو ما سكن في الليل والنهار ولو ما سكن في الليل والنهار وله ما سكن في الليل والنهار ولو ما سكن في الليل والنهار ولو ما سكن في الليل والنهار ولو ما سكن في الليل والنهار وله ما سكن في الليل والنهار ولو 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 ما سكن في الليل والنهار وهو السميع العليم. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولئن سألتهم من خلق السماوات والأرض ليقولن الله قل أفرأيتم ما تدعون قل أفرأيتم ما تدعون قل أفرأيتم ما تدعون من دون الله إن أرادني الله بضر هل هن كاشفات ضره أو أرادني برحمة هل هن ممسكات رحمتي قل حسبي الله حسبي الله حسبي الله حسبي الله حسبي الله عليه توكلت حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون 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 حسبي الله حسبي الله حسبي الله حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون حسبي الله حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون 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 حسبي الله عليه يتوكل المتوكلون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويذل الله الظالمين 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 ويفعل الله ما يشاء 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 ويفعل الله ما يشاء. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربنا أخرجنا منها ربنا أخرجنا منها أخرجنا منها أخرجنا منها أخرجنا منها أخرجنا منها أخرجنا منها ربنا أخرجنا منها فإن عدنا فإنا ظالمون. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. جاء الحق وزهق الباطل جاء الحق وزهق الباطل زهق الباطل زهق الباطل زهق الباطل زهق الباطل إن الباطل كان زهوقا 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 إن الباطل كان زهوقا. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا ورد الله الذين كفروا بغيظهم لم ينالوا خيرا وكفى الله المؤمنين القتال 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 وكان الله قويا عزيزا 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 الله قويا عزيزا. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق
من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس